الأهلي يستعيد خدمات إمام عاشور في المباراة القادمة أمام الجيش الملكي المغربي بعد انتهاء عقوبته. حالة غضب وانتقادات واسعة من جماهير الأهلي على مواقع التواصل تجاه كام ويش مهاجم الفريق الجديد بعد ظهوره بأداء ضعيف، مع تشبيه البعض له بمودست جديد، والتأكيد أن الإبقاء على جراد شار كان سيكون أفضل. حالة رضا كبيرة من جماهير الأهلي ومحللي الأداء عن المستوى الذي قدمه يوسف بالعمري خلال الدقائق التي شارك فيها أمام الإسماعيلي، وسط إشادة بلمساته وثقة اللاعب. إشادة جماهيرية بأداء محمد علي بن رمضان بعد تحسن مستواه وظهوره بشكل أفضل مقارنة بالمباريات السابقة. ناصر عباس وعدد من الحكام الدوليين السابقين يؤكدون صحة هدف محمد علي بن رمضان في مرمى الإسماعيلي بعد الجدل الذي أثير حول قانونية الهدف. مواقع الإحصائيات تمنح ياسين مرعي أعلى تقييم في المباراة، بينما حصل حسين الشحات وكاموش على أسوأ التقييمات رغم اختيار ديانج رجل المباراة من رابطة الأندية والجماهير. أشرف بن شرقي يصل إلى المساهمة التهديفية الخامسة له مع الأهلي هذا الموسم في الدوري بعد صناعته هدف ياسين مرعي. إيقاف محمد شكري وطاهر محمد طاهر عن مباراة الأهلي القادمة أمام الجونة بسبب الحصول على الإنذار الثالث، بينما أصبح محمد الشناوي وحسين الشحات مهددين بالإيقاف حال الحصول على إنذارات جديدة. بيراميدز يعلن أن سبب غياب محمد الشيبي عن مواجهة إنبي هو تعرضه لنزلة برد شديدة. ناصر ماهر يتألق ويسجل هدفين في مرمى إنبي ليرفع رصيده إلى 6 أهداف ويدخل المنافسة على لقب الهداف مع تريزيجي وعدي الدباغ وصديق أوغولا وصلاح محسن. انتقادات تحكيمية للحكم محمد الغازي وحسام عزب حجاج بعد احتساب ركلة جزاء مثيرة للجدل لصالح بيراميدز أمام إنبي. الأهلي يخصص 2200 تذكرة لجماهير الجيش الملكي المغربي في المباراة القادمة بعد وصول عدد منهم إلى القاهرة لدعم فريقهم. لجنة المسابقات باتحاد الكرة تقرر إقامة مباراة الزمالك وسيراميكا كليوباترا في كأس مصر يوم 17 فبراير في 5 مساء بدلاً من 2:30 ظهراً، مع نقل اللقاء إلى ملعب هيئة قناة السويس. ياستروب يؤكد رضاه عن الظهور الأول ليوسف بالعمري ويصفه باللاعب الذكي، كما أوضح أن مشاركة محمد شريف جاءت اضطرارياً بعد إصابة مروان عثمان أثناء الإحماء، وأكد أن قرار الحارس الأساسي سيتم حسمه لاحقاً. عماد متعب يؤكد أن الأهلي فاز بأقل مجهود وكان يمكنه تحقيق نتيجة أكبر، وينتقد بشدة أداء كاميوش، مؤكداً أن اللاعب لم يقدم إضافة واضحة رغم قصر مدة تعاقده. كما أشاد بمستوى محمد شريف خلال مشاركته، مؤكداً أحقية ديانج بلقب رجل المباراة. شريف عبد المنعم يشيد بقرار منح يوسف بالعمري فرصة المشاركة، مؤكداً أن اللاعب يمتلك شخصية قوية وقد يحل أزمة الجبهة اليسرى. كما انتقد إهدار الفرص السهلة من كاميوش والشحات، مشيداً بأداء محمد شريف ورغبته الكبيرة في التسجيل.